السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا الفيديو هذا غادي نهضروا فيه على واش البرتغال كتستحق انك تجي ليها، يعني كتستحق ان يتجي ليها، ولا ان الشخص يحاول يجي يقلب على فرص في البرتغال ولا يجي يقرا. دابا كاين جوج حوايج، كاين القرايه، كاين فرص عمل الى اخره يعني. لكن كما غادي نجي نقول لكم بصراحه، العمل كيبقى من الامور اللي ماشي سهلة تلقى على حسب اللي شفت. ولكن بالنسبة للناس اللي عندهم دبلومات في مجالات بحال ال IT وكل ما خاص بالتكنولوجيا، فهادو على ما بان بان تيلقاو فرص الشغل بطريقة سهلة حيتاش مطلوبين. وهادشي بصراحة عامة كاع في l'Europe، هادو des branches اللي واعرين. غادي نجي نقول انا من واحد الناحية غنحاول نفكر انا بداك المنطق ديال واحد الشخص اللي كاين في المغرب. مزيان، شخص كاين في المغرب بغى انه يطلع لاوروبا. هذا الشخص هذا خص يكون واش هو بغى اوروبا يسافر كمثال باش يعني عنده هدف كمثال في القرايه، بغى ياخذ ديبلوم، ولا déjà هو عنده ديبلوم في المغرب وبغى يجي هنا يخدم. واش بغى الوراق، البلاصة اللي فيها الوراق ساهلين. يعني خص يكون خص هاد الامور يحددها الشخص، باش ما يقدرش حتى انا في المعلومات ما نقدرش نعطي لكل واحد في فيديو واحد المعلومات اللي يحتاج. ولكن هادشي الا كان في ال commentaire، يعني الناس تسول شنو بغات، في هذه الحالة غنقدروا نخصصوا كل فيديو على حساب بعض الحالات ولا كل حاله. لكن كما كنقول بان الا غتجي هنا كطريق ديال الاوراق كنشوفها انها مناسبة، فيها فرص كثار بالنسبة للاوراق، وماشي صعيبة ماشي ما كنظنش انها صعيبة هي ما صعيباش في الاوراق، ولكن في الفيزا كمثال فيها واحد الطريق مختلفة شوية على باقي الدول الاوروبية. لذلك الشخص اللي غادي يجي كمثال البرتغال الا غيجي قرايه، هذه فرصة زوينة. واخا يكون كمثال شخص عنده كمثال في المغرب ال bachelor، كمثال عنده la licence ولا البكالوريا، كي كنقولها ماشي البكالوريا، باك عندنا هو هي الثانوية العامة بشكل عام، نقولوا حنا البكالوريوس. الا عنده يجي هنا يدير كمثال ماستر في التخصص ديالو، زوينة منها، احسن من انه يجي على اساس خدمة في الاول. علاش؟ حيت الا جاي يدير ماستر كمثال اجراءات غتكون سهل، خصوصا تقريبا اغلب les masters كاينين ب l'anglais، فغتكون اسهل للشخص. ثاني حاجة، من غير انه غادي يجي فقط على اساس قرايه، تفتح ليه ابواب ديال انه غيقلب نيت على خدمة بالدبلوم اللي عنده بالبكالافر، يعني ب la licence كمثال، حنا نخليوها la licence. وفي هذه الحالة هذه يقدر يفتح ابواب اللي هي لقى عقد عمل وما بقاش بغى يكمل في الماستر، غيقدر انه صافي يبدل اوراقه من القراية للخدمة. والحاجة زوينة ان التخصصات يعني ما كاينش واحد المبالغ كثيرة، غيجيو فيديوهات اللي غيكون فيهم كل تخصصات التكلفة ديالهم فيما يخص ال bachelor، ما يخص الماستر، ما يخص حتى الدكتوراه. هاد القناة هذه غادي تكون vraiment مساعد ومساند الرسمي للطلبة واللي بغاو فرص العمل وفرص الاستثمار في المغرب، ان شاء الله حتى في المغرب العربي، تونس، الجزائر، وان شاء الله ندوزو للفيديوهات باللغة العربية اللي غيفهموها كاع الاخوان في المشرق، وتكون امور غادية بسلام ان شاء الله. فهاد النقطة كتبان لي انا مزيان. النقطة الثانية ديال انك تجي كمثال خدمة، فغادي غتلقى ان الامور ماشي كما كتوقعها. في الحالة ديال الخدامين اللي معروفين ما عندهمش واحد la valeur، بحال دابا غتجي contrat ديال الخدمة في شي مجال تكزات ولا مجال الفلاحة ولا مجال السياحة، ولا كتبقى ديما مهدد، حيتاش باش تلقى خدمة الا عندك فرصة ولقيتي خدمة ولا لقينا لك حنا خدمة في هذه المجالات، كتبقى الفرصة باش انك تكمل فيها ضئيلة، وباش تلقى خدمة بحالها ضئيلة. فهادشي علاش كنشوف بان المسالة ديال ان الشخص يخدم اللي عنده دبلومات ال IT كمثال مزيانين هذوك، حيتاش حتى كاع الا ما كملش في ديك الخدمة. عنده فرص بزاف في نفس واسهل واسرع، نظرا انه اصلا هما كيقلبوا على بنادم من برا كاع اصلا من البرتغال باش يجيبوه. فانت تخيل انت في البرتغال، فغادي تكون لك فرص اسهل. بطبيعة الحال شحال ما كاع الا كنتي عارف البرتغالية اجمل، لكن l'anglais خدام والفرنسي خدام، جوج خدامين هنا مزيانين. فالفيديو هنا غادي يحبس ان شاء الله. علاش؟ حيت حاولت بحال نفتح واحد الادراك بالنسبة في الوعي ديال الشخص اللي كيفكر انه يهاجر ويختار كمثال البرتغال، باش نعطيه بحال قلتي غير بعض التساؤلات يطرحهم هو. غيولي يقول انا علاش غنمشي، اش غندير، وكيفاش غنعيش، واش هذاك هو هدفي. حنا هنا ان شاء الله بغيت هذه القناة تكون هي واحد القناة اللي كتعاونك في التفكير في المستقبل ديالك، ماشي فقط اننا نوفر لك واحد الخدمة ولا نوفر لك الصح المعلومة الحقيقيه. نحاول، حيت بعض المرات حتى الرؤية ديالي تقدر انها تكون مختلفة على الواقع، والواقع يكون مختلف كمثال على الرؤية ديالي. نقدر انا كتبان لي امور في حدود معينة وهي راه كتجاوز ديك الحدود. فهادشي علاش ان شاء الله كملوا والسلسله كملوها كاملة الخاصة بالبرتغال، اللي غيكون فيها كل ما يخص ان شاء الله. ما غاديش نتخلاو على حتى شي جانب من الجوانب في البرتغال اللي غادي تضمن واحد الاكتفاء فيما يخص المعلومات المغربي ان شاء الله اللي كيفكر انه يجي للبرتغال. وتحياتي كما كنقول ديما، ولا كملتي وصلتي هنا لهذا الفيديو فانت تقريبا غنقدر نقول لك برافو عليك وشكرا بزاف لهذه المساندة ديالك. شحال ما بارطاجيتي هذه مساندة زوينة تحتسب لك ان شاء الله. وتحياتي ومع السلامه.